قررت اليوم ندير فيها واحد الكاطو. اول مره غادي نجربو. هاد الماكينه انا كنطيب سوب وكنطيب فيها مثلا الدجاج ولا الحريره ولا حتى كسكسو دي فوا، مي كنديروه هنايا وكنديرو في الكسكاس يكور. كيكون هي جايه عندها فيها هاد الريسيبيون ديالها، ولتحت كاينه لا ريزيستونس ديال الضو، يعني عندها جلده كتسد، عندها واحد الجلده هنايا فوق، عندها جلده. وهاد الماكينه بحال هكا كتساعدني بزاف، يعني بزاف ديال الاشغال ديال اللي كندير ديال الطيب كانت ما كتحرقش نفعني بزاف. وعندها واحد الريسيبيون، هاد الريسيبيون هو هذا كيجي على هكا، عندها هذا هكا، هذا يعني بغيتي ديروا حوايج ديال لابابور. عندها واحد جوج ديال لي لوش هكا، وحده هكا وحده هكا. وعندها واحده سميتو حتى هو كيدار بحال هكا، عندها واحد الريسيبيون تاعو بحال هكا، يعني ندير فيه الماكله، غندير فيه شحال الا كنت غندير مثلا بواسون ولا شنو يدار في وسط منه. هاد الماكينه مزيانه الحقيقه، ولكن عمرني ما جربتها بالنسبه للكاطو، وقلت اليوم غادي ندير هذا واحد الكاطو غادي نجرب فيها. نورمالمون دايرين فيها بان غطيب حتى لي كاطو، هي ملي كنسدوها كتجي على هذا الشكل هكا. وعندها الموني هنايا، الموني ديالها كنبرك، يعني كندير مثلا بوغيج، كاين واحد البوغيج ما درتوش بوغيج، كاينه السوب كندير على السوب، كاينه دوغي. هذا هو اللي اليوم غادي ندير دوغي، وغادي نجرب هذا الكاطو فيها ونشوف يعني داكشي. نشوف هذا لاباري واش غيخدم فيها ولا. اليوم غادي ندير واحد الكاطو اللي هو عباره عن كاطو غادي يجي بحال الشكل ديال الكيكه، مي غادي نديروه انا بحال الشكل ديال التيراميسو. غنخدمو بلا ماسكاربون، غادي نوريكم المقادير من بعد. كتطفى من هنايا عندها او، وعندها هنا مانتوني غشو. الا بغينا نخليوها سميتو تسخن كتسخن، كنديروها تما وكنخليها كتسخن فيها الحاجه. كان هذا غير باش نقول لكم راني غنستعملها اول مره، وكنتمنى يا ربي تجي فيها هذه الكيكه اللي غادي ندير. الكاطو اللي غادي ندير اليوم هو عباره عن بحال كيكه ومنا اون با دير كيكه وي با جينواز، كيكه غنديرها انا، غنديرها هي لا باز ديال التيراميسو ديالي. هاد الكيكه كيخصنا دانون، حيت دانون هو اللي غنعبر به. هذا دانون هذا عندي فاني، عبرت به جوج كيسان ديال فرينه ديال الفرص، نص كاس ديال زيت الروميه، كاس مع مرش ديال السكر، نص كاس ديال بودره الكاكاو. انا خلطت كاكاو مير كاكاو الاخر، راكم ديروا غير كاكاو مير الا بغيتو، خماره حمراء، جوج ديال البيضات، وشوكولات سائل، شويه ديال الشوكولات السائل. ندوزو دابا الطريقه ديال ندوزو دابا الطريقه باذن الله. غادي ناخذ الريسيبيون ديالي اللي غادي نمشي في الماكينه، غنضرب فيه جوج بيضات، غنهز جوج بيضات فيه وغنزيد السكر. دابا غنزيد السكر، غادي نطرب البيض ديالي حتى يولي هذا ابيض، وغنزيد عليه الفاني، غنزيد عليه دانون ديال الفاني، ومن بعد غنزيد المقادير الاخرى. الخليط كيجي على هذا الشكل كيولي بيض. غادي نضيف ليه دابا دانون، دابا غادي نزيد الدانون ديالي، وغادي نطرب مزيان. درت انا دانون ديال الفاني، ممكن ديروا اي دانون عندكم، ونطرب مزيان ونزيد الزيت من بعد. زيت بسم الله، الكاكاو ديالي اللي خلطتو انا كاكاو ديال سميتو الكاكاو ديال اميغ، الا عندكم كاكاو اميغ ديروا كاكاو اميغ. ونخلط عاوتاني ملي كندير الكاكاو. دابا غادي نزيد الطحين، وغادي نزيد خماره، وغادي نزيد الشوكولات اللي مذوب. غنزيد بعدا الشوكولات اللي مذوب هو الاول، الشوكولات دايب. الوصف ديالي اللي غادي نغربل، ضروري خصك تغربل. بسم الله،
جوج كيسان ديالي. غادي ندير الخماره حتى هي مع الطحين باش تغربل، خماره وحده. غادي نخلط الكل ومن بعد غنديرو في الماكينه اللي عندي وغادي نخليها طيب. غنديرها على البروغرام اللي قالوا لي دوغي، وابخي غنخليها طيب. نتمنى تنجح الوصفه. الخليط هكا غادي ندير دابا لاباغي ديالي نديرها لو مول نديرو في لاباغي ونديرو على هذيك البروغرام دوغي. نتمنى تخرج مزيانه هاد الكيكه. سي اول مره نجربها. الماكينه عندي صافي بريسك 7 ولا اكثر، عمرني ما درت بها الكاطو. وقلت علاش لا مشت البروغرام ديالها اللي كيجي مع الكتاب، قلت علاش ما نجربش كاطو. قالوا كيديروا فيها الكاطو، غنجرب. نتمنى من عند الله تصدق. الكيكه ديالي في لاباغي غادي ندير لها الموني ديالها. غادي نمشي حتى دوغي، غندير ستار وغادي نسد لاباري. ونتمنى ربي تخدم. كما قلت لكم لاباري هذه قديمه عندي ولكن نتمنىها تخدم. غادي نسد. كتشوفوا هنا كيكلينيوتي، غادي نسد عليها ونخليها كطيب. غادي نقول لكم لو طون اللي دارت. ودابا هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه. مشات على هذا الشكل، جات رطبه، جات مدقسه، جات يعني مشفشه. طلعت على حساب لو مول اللي كاين، لان لو مول جاي مدور يعني طلعت على حسابه. انا ما غادي ندير اليوم لي تيراميسو، مي غاديش نديرو بلي بسكوي على كويير او بيان لي بودوار. غادي نديرو بهاد هاد كيكه ملاين جينواز. غادي نقسمها وعندي الماسكاربون اللي غادي ناخذ. غادي نميلونجيها مع لا كريم. انا عندي ديال لا كريم كاليجير، لا كريم فريش. سينو غناخذ تاخذوا لا كريم فريش عاديه وتطربوها، تخليوها بارده تتبرد مزيان، طربوها مزيان وتخلطوهم. انا ما غاديش ندير فيه البيض، غادي نسقيهم بالقهوه، بالبسكوي ديالي غنسقيه بالقهوه. ومن بعد غندير المونتاج ديال التيراميسو ديالي. خليكم باش تشوفوا الطريقه اللي غادي ندير بها هذا المونتاج. خديت الكاطو ديالي وقسمته على جوج، درت له هذا السيركل هذا باش ندير المونتاج ديال التيراميسو ديالي. زدت شويه ديال لاغوم ديال اللوز اللي درتو في نسكافي اللي وجدت، غادي نسقي بها. درت فيه شويه قطيره. يمكن لكم ديروا نسكافي، يمكن لكم ديروا القهوه عاديه. انا درت نسكافي. نبدا نسقي بها الكاطو ديالي، يعني نسقيه مزيان باش يشرب، باش ما يجينيش ناشف. غادي نستمر انا على هكا باش نسقي لي دو بسكوي، جوج لي بسكوي هادو هذا غنسقيهم ومن بعد غندوزو للمونتاج. كاربون غادي نقربها مع لا كريم فريش ديالي. انا درت هادي. يمكن لكم ديروا لا كريم ديال البواطه وديروها تطلعوها. انا درتها هكا. غادي نقرب الكل مزيان ومن بعد غادي ندوز للمونتاج. قبل غادي نزيد واحد شويه ديال كاغاغ. لا كاغاغ هو كيغومبلاسي لا جيلاتين. نورمالمون الجيلاتين ما عندي، كاينت عندي جيلاتين ما بقات لياش. غادي ناخذ شويه ديال الكاغاغ، كيجي هكا اون بودغ ولا غيشد ليا الكريمه ديالي. هاد الكاغاغ سي فيجيتال وي سي سا، يعني سي ناتوريل. سي دي je pense que c'est des algues peut-être, un truc comme ça. C'est un truc chinois. C'est marqué, pas marqué en français, c'est un truc chinois comme ça. واحد هكا chinois. Mais il remplace la gélatine. كنلقاو الاكثريه بعد الكاطويات هكا الكاغاغ تو موجود دابا فيها بزاف غبره بيضاء. هي اللي زدت دابا سميتو باش تقبط ليا لا كريم ديالي. دابا غادي نضيف السكر، مخصوش يكون حلو، يعني على حسب الذوق ديالي. شويه ديال السكر وغنخلط الكل. من بعد كنحصل على خليط هكا. غادي نشدو ايطالي على البروميير بسكوي. غادي ندير
بروميير كوش على البسكوي. بسم الله. نحط هذا هنا ونجيب التغسيل هنا. غادي ناخذ لا كريم ديالي وغنديرها على البسكوي، نيطاليها مزيان. غادي نكمل انا على هذا الشكل. من بعد ما ايطاليت لا كريم ديالي غناخذ المورسو الاخر ديال البسكوي، غادي نديرو بهذا الشكل يعني باش نقد نسقيه. غادي نعاود نسقيه بقهوه كما درت بالنسبه للاول. غادي نكمل غنسقي البسكوي ديالي كله حتى يشرب النسكافي اللي عندي. بعد نزيد طبقه ديال البسكوي. دابا غادي نكمل الباقي ديال الخليط ديالي اللي بقى عندي. ديال الماسكاربون ولا كريم فريش. ودابا بعد ما درت المونتاج ديال التيراميسو ديالي غادي نديرو في المجمد، با المجمد مي فريغو باش يبرد. من بعد غادي نزوقو بالتالي. ودابا هذا هو الشكل النهائي ديال التيراميسو ديالنا اللي درتو بلاباط شينواز. غادي ندير منه نزوقو بلا كاكاو، يعني طريقه مغايره باش نديرو التيراميسو. تيراميسو كل واحد باش كيسميها هو طالياني، يعني كل واحد كي برونونسيها باش نبدلوه وكيجي الشكل ديالو زويون. درت عليه هذا لا بودر ديال سميتو بودره الكاكاو. من بعد منين هذا ما ديرو حتى تقلبوا تحطوا، يعني عاد ديروا هذا بودره الكاكاو باش ما تشربهاش الكريمه. عن جد جا بنين. انا غير اللي كندير غير على الكريمه، يعني بلا بيض بلا والو كتجي بنينه. غادي نقطعو باش نوريكم الشكل ديالو كي كيجي. ودابا هذا هو الشكل النهائي، يعني كيجي شاد براسو عاقد. وطريقه باش نديرو التيراميسو بسون بودوار غير بلا بات جينواز. كنتمنى تعجبكم لا فيديو. الا عجبتكم ديروا بارطاجيو وديروا جيم لاباج ديالي باش يوصلكم مني كل جديد. كنقول لكم في امان الله والى الفيديو القادم باذن الله.